أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. ما شاء الله ما شاء الله. جنة يا سيدنا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. ما شاء الله. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ما شاء الله. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله. ما شاء الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. ما شاء الله. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها عينا يشرب بها عباد ما شاء الله. أيدك الله يا شيخ. ما شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. شيل جزاك الله. حياك الله وبياك يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله. وين؟ الأستاذ أحمد كامل الشربيني. زندابة. ما شاء الله. عينا يشرب بها عباد الله يوفون بالنذر ويخافون يوما يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
إنما نطعمكم لوجه ما شاء الله. إنما نطعمكم لوجه الله. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا ويطعمون الطعام هذا الشيخ بخدمة القرآن وبخدمة الدين. ما شاء الله. آمين آمين. شيخ لي تشريف هنا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. حسن الله صوتك. إنا نخاف من ربنا وبخدمة الدين وتعليم باكستان. ما شاء الله ما شاء الله. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا
أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد زادك الله عمرك ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد بسم الله الرحمن الرحيم بسم अरबी अलग शुअर बारू कौन से कहना है ये पहला तालिब इल्म फरूक अदर فيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ألم نجعل له عينين قراءتك القرآن فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة صدق الله الدعاء مخ العبادة